السلام عليكم ومرحبا بكم معنا في الفيديو الثانية من سلسلة البايثون مع الماي اس كيو ال. ديجا درنا لا كرياسيون ديال لا باز دو دوني اللي سميتها البايثون ماي اس كيو ال دي بي جينيرات ديجا في لو سيرفر ماي اس كيو ال. هي بايثون ماي اس كيو ال دي بي وما عندنا حتى شي تابلة. دابا غادي نحاولوا نجينيريو دي تابل، وهاد لي تابل تكون التابل الاولانيه اللي هي يوزر، الثانيه كاتيجوري، والثالثه اللي هي برودكت. لي تخوا فيهم البرايمري كي يكون اوتو انكريمنت، ويكون البرودكت فيه الفورين كي اللي هو يوزر اي دي و كاتيجوري اي دي اللي هما سو سون دي بريمير دي كلي بريمير في لي تابل ريفيرونت. دونك على بركه الله تو سامبلومون غادي نرجعوا لو فيشي مي دوت بي اي ولا بي ايكغيك وغادي نتبازاو على الكورسور ديالنا cursor دوت execute. غادي نexécuter une commande SQL. Alors هاد la commande qui va nous permettre de générer ou de créer une table. شنو هي هاد la commande؟ تعرفوها très bien. هي create table. le nom de la table قلنا غادي تكون هي users. وماشي ديما تكريا، الا كان ديجا كريي سي با لا بين دو لا recréer encore une fois. Donc الا كان ديجا كريي و exécuté de la commande, attaque une erreur. Pour éviter l'erreur, tout simplement on ajoute if not exist. Tout simplement. Alors ce qui concerne la structure, بغيت يكون عندي un champ id يكون de type integer auto increment underscore increment ويكون primary key. donc نقول primary key. deuxième champ on va créer par exemple user نعطيوه name و name يكون de type varchar. le nombre de caractères اللي غادي يكونوا مثلا نعطيوه 50 caractères. تقدروا تزيدوا d'autres informations وما تيهمناش دابا نتعلموا لي اس كيو ال. مي comment créer des tables. شوف انت على حساب لا تاب اللي عندك شنو هما لي شون اللي بغيتو يكونوا فيها. دونك عندك des exemples avec l'utilisation de Python et MySQL. alors je duplique CTRL C CTRL V. la deuxième نديرو هي categories يكون عند id integer auto increment primary key. وبالنسبه لو دوزيام شون نقدروا نديرو label او libellé en français تا هو يكون varchar avec 50. et le dernier اللي هو products يكون عندها الاي دي. bon puisque le product غادي يكون فيها plusieurs informations. انا je préfère ندير meet line avec Python. donc il suffit نديرو triple single quote ولا double quote. la même chose في la fermeture. وهكذا غيمكن ليا دابا ندير plusieurs lignes. voilà وهادشي راه شفتو معايا très bien في الفورماسيون ديال البايثون في ال LMS. دونك غادي ندير لا تابل products يكون id auto increment primary key. فوالا ستو لا فيرميتور دابا ديال لا تابل. ندير هنايا title مثلا حسن title و الفارشار نديرو 150 caractères. parfois le titre ديال un produit تيكون شويه كبير باش يساعد في الريفيرونسمون. فوالا تو سامبلومون شنو غيخصني. قلنا بان برودكت يكون فيها لا بيرسون اللي شرا لو برودوي او لو كريا لو برودوي. et en même temps يكون فيه de quelle catégorie. donc خصنا البرايمري كي ديال لا تابل كاتيجوري والبرايمري كي ديال اليوزر يكونوا sous forme de foreign key في لا تابل product. donc il suffit انني نجي هنايا ونديكلاري user underscore id يكون de type integer لأنهم ce sont des entiers normalement des primary auto increment. والثاني اللي هو category underscore id تا هو يكون de type integer virgule وخصنا نديكلاريهم sous forme de foreign key. donc غادي نقول ليه foreign key entre parenthèses وغادي نقول ليه هنايا شكون هو الفورين كي في هاد لا تاب. هذا user id نديكلاريه foreign key ولا ريفيرونس ديالو. دونك نقول ليه references. لا تاب ريفيرونت هي users. plus précisément شكون هو لو شون اللي تيلعب الدور ديال primary key في users هو الاي دي. alors ندير فيرغول CTRL C CTRL V نحيدو هاد لا فيرغول. وهنا غادي ندير دوزيام شون اللي هو category تا هو غيلعب الدور ديال foreign key ولا تاب ريفيرونت هي categories.
والبرايمري كي في لا تابل كاتيجوريز هو الاي دي. متفقين؟ دونك دابا شنو بقى ليا؟ بقى ليا نيكزيكوتي هاد لو سكريبت اللي غاي يتيكزيكوتا من الاول بوسكو لا باز دو دوني ديجا اكزيست، ما غاديش يكريها. هنا غادي يكري هاد لا تاب بوسكو نوت اكزيست، عادي يكري يوزرز وفيها الاي دي وفيها النيم. تاب الثانيه كاتيجوري فيها الاي دي وفيها اللابل، والثالثه اللي هي برودكت فيها الاي دي والتايتل واليوزر اي دي واليوزر والكاتيجوري اي دي اللي تيلعبوا الدور ديال لي فورين كي. غادي يوقع لنا اون ايرور ان بروبليم، وانا تعمدت نخلي يبان لكم هاد ليغور ونعاودو نصلحوه. دونك غنمشيو دابا واغ لا باز دو دوني ونتاكدوا بان راه ما عندنا حتى شي تابل. ايفيكتيفمون درت ريفريش، نرجعو انكور اون فوا ونتاكدوا بان راه جو سوي بوزيسيوني في لو دوسي اللي خدام عليه، وغادي نيكزيكوتي هاد لو سكريبت اللي كاين عندي في الفيشي main دوت بي واي. انت لاحظوا هنا اش تيقول لي نو داتابيز سيليكتد، تيقول لي دابا انت بغيتي تكري هاد لي 3 تابل ولكن في انها باز دو دوني، لانه حنا ملي تنقولوا ليه يتكونيكتا مع لو هوست بهاد اليوزر هذا، وهاد اليوزر راه له الروت، يعني عنده هاد لي تابل كاملين اللي كاينين هنا. دونك ما غيعرفش هو فين غيجينيري هاد لي تابل. باش نقول ليه لا جينيريهم في البايثون ماي سيكول داتابيز دي بي، غادي نرجعوا لا كونفيغوراسيون، غادي نزيدو ان اوتر اتريبيو اللي هو داتابيز. وشنو سميت لا باز دو دوني اللي بغيت نكري فيها او نجينيري فيها دي تابل. الا غادي ناخذها لو نون ديالها من هنايا، فوالا كنترول سي كنترول في. حتى الا كان عندك لو بور مثلا ديفيرون اللي هو 3306 تيمكن لك تمونسيونيه بورت و تو باونت، وديك الساعه شوف لو بور اللي عندك انت مثلا 3307 سي با. مي باغ ديفو انا بويسكو عندي لو بور باغ ديفو اللي هو 3306 دونك سي با لا بين دو مونسيوني لو بور. وكا كان عندك انت ان بور توتالمون ديفيرون مونسيونيه هنايا. دونك دابا يعرف بان راه غادي يدير ليكريتور او لا ريجينيري او يبقى يكومونيكي مع لا تابل بايثون ماي سيكول دوت داتابيز، وبالتالي ريجينيري هاد لي تابل. اونكور اون فوا نتاكدو بان كلشي انغوجيستري ونيكزيكوتي بايثون مين دوت بي واي. نمشيو دابا لا باز دو دوني نديرو واحد الريفريش. فوالا دونك يوزر فيها الاي دي البرايمري كي نيم فارشا سيكونت اوتو انكريمنت بالنسبه للاي دي، لا ميم شوز بالنسبه للكاتيجوري اي دي اند ليبل، والثالث اللي هو اي دي وتايتل واليوزر اي دي والكاتيجوري اي دي سو سون دي فورين كي ها هما، ولا ريفيرونس ديالهم اللي هو الاي دي اللي تلعب الدور ديال برايمري كي في لا تاب يوزرز او في لا تاب كاتيجوريز. دونك على بروشين فيديو ان شاء الله ونشوفوا كيفاش يمكن لينا insérer des données, récupérer des données, modifier des données et aussi supprimer des données. Ou après غادي نشوفوا كيفاش يمكن لينا نبريباريو les requêtes ديالنا avec MySQL Selector on Python. كان معكم محمد إبراهيم، et à la prochaine vidéo ان شاء الله. السلام عليكم.